السلام عليكم ورحمة الله. Psychoanalytic Criticism. This is part number 2. في هاد part number 2 بينا نشوفو ديك structure، ديك البنية ديال الشخصية على حساب التحليل تاع فرويد، وغادي نشوفو الأصول ديال عقدة أوديب على حساب فرويد، وغادي نشوفو كذلك واحد الانتروداكشن مقدمة درتها أنا كيفاش تنديرو الكتابة على هاد Psychoanalytic Criticism، أولا اللي بينا نديرو التحليل ديال شي مقولة باستعمال هاد Psychoanalytic Criticism. اوكي، على بركة الله. فرويد structure of personality، ديك البنية ولا التركيبة تاع الشخصية على حساب فرويد كنا قرينا تقريبا هاد الشي في الباك على ما اعتقد في الفلسفة. عندنا الايد، عندنا الايجو، السوبر ايجو، الهو، الانا والانا الاعلى. نشوفو كل واحد عن حدة. the id is an unconscious part of your personality. It is basically the childish and impulsive part of you that just does what it wants. إذ هو اللي تيدير داكشي اللي بغا، and it wants things really intensely and doesn't really think about the consequences. يعني اللي هو اللي تيبغي كل شي بلا ما يخمم في العواقب. Freud describes this as operating on a pleasure principle. تيقول فرويد بأن هذا اللي هو تيخدم بمبدأ اللذة أو مبدأ المتعة، which essentially means what it sounds like, which is that it's always seeking to try to increase pleasure and decrease pain. ودائما هذا اللي هو تقلب على أي حاجة فيها البلاجر وأي حاجة اللي بتحيد عليه البين. Super ego، الأنا الأعلى. There is another part of your personality that is mainly unconscious، كذلك هو unconscious, and it's the super ego. The super ego is the part of you that is super judgmental and moralizing, and it's always trying to get you to behave in a socially appropriate way. الأنا الأعلى هو هذاك اللي تيحكم، أو هذاك اللي تيحكم بالأخلاق أو بالشعائر بالقانون بداك الشيء اللي كاين في المجتمع، وتيخلي التصرفات ديالك يكونوا مقبولين اجتماعيا أو لا على حسب البيئة اللي تتعيش فيها. It's the ethical component of the personality، ديك التركيبة الأخلاقية ديال الشخصية، and provides the moral standards by which the ego operates. ونشوفوا شنو هو الإيجو باختصار. The ego is the part of ourselves that can take a step back, evaluate information objectively, and make rational decisions for our best interests. نتمنى يكون هادشي واضح. بحال هادشي درت لكم عيد تذكير اللي ديجا قاري هادشي في الفلسفة. The origins of the Oedipus complex، عقدة أوديب، الأصول ديالها. Freud first proposed the concept of the Oedipal complex in his 1899 book The Interpretation of Dreams. يعني أول مرة تدوى على هذا المصطلح تاع عقدة أوديب دوا عليه فرويد في الكتاب ديالو تفسير الأحلام. Freud named the complex after the character in Sophocles Oedipus Rex أو لا Oedipus Tyrannus أو لا Oedipus the King. كان واحد الأسطورة اللي بيت تقرا القصة كاملة، راه كان أسطورة يكتب Oedipus Rex ولا Oedipus Tyrannus أو لا Oedipus the King. يعني فرويد جاب هذا الاسم تاع عقدة أوديب من واحد الكاركتير هنايا، واحد الشخصية who accidentally kills his father and marries his mother، اللي بالخطأ قتل الأب ديالو وتزوج بالأم ديالو. أوكي، كاين قصة زوينة رائعة هذه. In the Greek myth, Oedipus is abandoned at birth and thus doesn't know who his parents are. يعني تم التخلي عنه في الطفولة ديالو وما عرفش الوالدين ديالو. It's only after he had killed his father and married his mother that he learns their true identities. حتى يقتل الأب ديالو الملك وتتزوج بالأم ديالو عاد تكتشف الحقيقة. In psychoanalytic theory, the Oedipus complex refers to the child's desire for sexual involvement with the opposite sex parent, particularly a boy's erotic attention to his mother. قال لك هنا على حساب فرويد وهادشي تيكون بطريقة لا واعية. The Oedipus complex، العقدة تاع أوديب تتعود على ذاك الرغبة تاع الطفل
في ديك الرغبه الجنسيه للاب المغاير ديال الجنس ديالو. مثلا كان الطفل ولد غيكون عنده واحد الميول للام ديالو في ديك الفتره ديال الطفوله، كانت بنت بيكون الميول للاب ديالها، ولكن هادشي راه تيوقع بشكل لا واعي في عقل الطفل. حيت فرويد مقسم الطفل والنمو ديالو المراحل عمريه، وهو باقي مثلا في 5 سنوات. This desire is kept out of conscious awareness through repression. وهذه الرغبة تتبقى بعيدة على العقل الواعي عن طريق واحد الحاجة سميتها أو خاصية الكبت repression. But Freud believed that it still had an influence over a child's behavior and played a role in development. رغم ذلك أنها تكون تتخدم في واحد النيفو اللي هو لاواعي، تيكون عندها واحد التأثير على الطفل وعلى الأكشنز ديالو. According to Freud, the boy wishes to possess his mother and replace his father, who the child views as a rival for the mother's affections. الطفل في هذه المرحلة تيبان ليه الأب ديالو المنافس على ديك الحب أو على ديك المحبة ديال الأم ديالو، وتيتمنى أنه يمتلك الأم ديالو. What are some of the signs of Oedipal complex؟ بعض signs اللي نقدروا نقولوا راه كاين هنا Oedipal complex. Freud suggested that there are a number of behaviors، كاين بزاف تاع السلوكات اللي تيديروهم الأطفال اللي تيبينوا راهم نتيجة ديال هاد Oedipus complex. Some behavior manifestations of the complex might involve، قال لك البعض من هاد السلوكات اللي تيبينوا هاد عقدة أوديب يقدر يكون فيهم a boy expressing possessiveness of his mother. كاين مثلا الطفل اللي تيبان راه ممتلك الام ديالو، ديما فيها ومعنقها وما يخلي حتى شي واحد يقرب ليها، ما يخلي حتى شي واحد يبوسها مثلا. of his mother and telling his father not to hug or kiss his mom. وبعض المرات توصل الطفل انه يمنع الاب ديالو واخا تيبان شي طفولة childish، ولكن هذا هو التحليل اللي من وراه، ما تيخلي حد يقرب ليها ويبوسها ويعنقها، خاصة الاب. little girls، ولا مثلا الام اللي تتكون عايشه هي والابن ديالها ما تيبيهاش مثلا الابن تزوج ولا كان بسبب من الاسباب تاع الطلاق ولا شي حاجه، تتكون الام عزيزه على الابن بزاف، وواخا ان لا بيوقع مثلا شي زواج مستقبل اللي غيكون فيه خير مثلا الام والابن ديالها الى اخره، ما يبيش الطفل، ما تيبيش شي منافس جديد يجيه اللي يدي الحب ديال الام ديالو او لا ياخذ attention ديالها عليه. Little girls at this age، كذلك الفتيات في العمر تاع من 3 سنين ل5 سنين may declare that they plan to marry their fathers when they grow up، ولكن هادشي تيبقى اي جانب لا واعي. نشوفوا دابا كتيوقع التحليل في literature introduction. انا قديت فقط على introduction باش نعطيكم اي مثال، حيت ما كاينش المشاهدين بزاف، ما كاينش اللي مهتمين في هادشي حاليا. Love is philosophy dangerous and unhealthy for unbalanced people. هاد المقولة من الكتاب ديالي Marvelous Delirium. مثلا تحط ليا في امتحان سؤال بحال هاد الشكل: Write a psychoanalytic criticism on this novel، أو نعطيك شي رواية وعطاوني منها واحد المقولة، يعني غنطلق من المقولة اللي تعطاتني. أنا درت فقط الانترودكشن باش نبين لكم. One area of human thought explored in Marvelous Delirium that has valuable implications for psychoanalytic criticism is found in the belief portrayed by the narrator, which expresses that love is a dangerous philosophy for the unbalanced category of people. For a psychoanalytic reading, however, the interest created by this statement lies not in its apparent beauty, but in the way in which it mirrors all of the narrator's psychological troubles that we get to learn about as we read on the novella. تنكمل من بعد التحليل ديالي كيف بغيت. نتمنى لكم التوفيق إن شاء الله.